صابرين اختي، مرحبا. وبيك عايشك. السلام عليكم وتحية حب لإخواتنا المغاربة اللي معناها ما كنتش نتخيل اللي هما يحبونا أكثر معناها كيما هكا. يعطيهم الصحة وفرحتي كبيرة برشا لأختي دنيا اللي والله ضربت عليها باللي نقدر، يعني ما باليد حيلة، لكن باللي واحد يقدر يدافع عليها، وإن شاء الله ربي يوصلها سالمة لوالديها. ورفعت راسنا وأثبت شخصية المرأة التونسية الصحيحة اللي هما يحبوا يشوهوا لنا سمعتنا، هذوما جيران السوء يحبوا يشوهوا لنا سمعتنا ويحبوا يرجعونا احنا حثالات المجتمع، النساء التوانسة اللي احنا ما يوصلوش للظفر بساقينا، مش ظفر يدينا، لظفر ساقينا هما ما يوصلوش، واحنا انظف منهم وخير منهم واشرف منهم، وانت اللي اثبتت هذاك. وان شاء الله كلنا على نفس المنوال. وننصح البنات التوانسة ماذا بهم ما عادش يمشيو غاديكا، على خاطر ماهيش كيما بلادنا، بلادنا امنه وما عندناش شكون يتحرش بينا، وحتى كل يتحرش بينا يقف عند حده. جزائرية البارح قالت لي في ال live اللي جات لتونس والامن في حلق الواد يعني تحرش بها. نقولها ونقول للجزائريين الكل انتم ما تصلوش كيما امن تونس. À part تربيه والدينا تربينا على يد الامن التونسي اللي ما شاء الله معناها طلعنا متربيين ومثقفين وعاقلين، فهمت؟ ومستحيل الامن التونسي اصلا، حتى بنات تونس الزين والعين ما شاء الله والتربية والاخلاق، وما يتحرشش بهم باش يجي يتحرش بك انت يا شايطه، سامحوني في الكلمه، فهمتني؟ اللي انتم ما لقيتوا حتى حل، تحبوا توسخوا تونس، بديتوها بنساء تونس، وبعد اللي يجي يكسر ويضرب ويوسخ ويعمل. ما فهمتش انا، السياح وال touristes الكل اللي يجيوا لتونس يشكروا فينا ويشكروا في الشعب التونسي ويشكروا في تونس، الا جيران السوء هذوما ما فهمتش شنو مشكلتهم معانا بالضبط، علاش يحكيوا علينا هكا، علاش يتصرفوا هكايا، غيره ولا حسد ولا بغض. تونس الاولى عالميا في كل شيء، في اي ميدان تحبوا انت في مخك يا جزائري، فهمت؟ كان تحب تغير منا غير من هنا الغدوه الصباح، البعد غدوه، العام الجاي، ديما احنا خير منكم. الاولى عالميا في الرياضه، في الاختراعات، في القمر الصناعي، في المعلومات، في التجاره، كلنا les coupes du monde اللي تخيلهم في مخك الكل ماخذتهم تونس 2024 يا جزائري. وانت اقعد انبح وراء الحدود، وراء حد تونس، انت اقعد انبح واحنا نقعدوا طالعين بقدرة ربي للسماء، وانت اقعد انبح. وتحيا اختي، ان شاء الله ربي يوصلك بالسالم لبلادك ولاخواتك ولامك والبوك. وخياط خويا يرحم والديك على اللي قاعد تعمل فيه، وكمل في طريقك هذايا، راهو قاعد تفضح في برشا حاجات وقاعد توصل في برشا اصوات ناس مظلومين، وان شاء الله ربي ينصر الحق. يعيشك اختي وربي يفضلك وربي يبارك فيك. تعطيني كلمة خاطر لا هادي خويا هادي، خلينا ثم عباد ما تكلمش. خلاص دقيقه، لحظة لحظه، ثانية كهو، ثانية ما ناخذ برشا. حبيت اقول لك يا خياط راني بعث لك التليفون متاعي على الخاص، اي شيء يرحم والديك تحتاج اي شيء انا راني خوك، غير اتصل بيا وكهو. والسلام عليكم. انا ما سلام يا خويا. مثلا انا جيت بركة غدوه باش نسكرهم الافواه، غدوه انا باش نفتح. خويا الخياط نحب نقول لك حاجة بركه، عندي برشا فيديوهات كنت تحب تدخل على ال profil فيها برشا فضايح نتاع الجزائرية كيفاش يزنيو مع بعضهم زوز رجال في غابه، مصورين فيديوهات، ادخل وشوف العرض غاديكا وخذ خويا اللي تحب عليه وافضح كما تحب. خليها نكشفوا العباد هذوما المسخين، نكشفوهم على حقيقتهم اللي يتهموا فينا بالوسخ اللي عندهم هما في بلادهم قاعدين يتهموا فينا به. شكرا ليك، شكرا. تو نجمو نبارتاجيو. انا باش نسكت الافواه نتاع الناس اللي يقولوا الخياط هو محمي في قفصه وما نجموش ندخلوا له القفصه. غدوه الخياط بحول الله باذن الله غدوه باش نحل live مباشر، فهمتني، من قدام المسرح البلدي بحذا البرمريوم في شارع حبيب بورقيبه، واخرجوا لنا شجعانكم اللي جابته امه كانوا تونسي طحان والا جزائري من دز. انا هاني موجود ثم غدوه، ومش موجود ثم بمجرد كلام، صوت وصوره ونقل مباشر وبث مباشر. تحبوا غدوه، اللي يحب غدوه يشوف البونيه في ال live يتفضل. غدوه الحي في المباشر اللي جابته ام، واللي يحكي من وراء l'écran، واللي يدز فيها ذكر، واللي يدز فيها بطل. انا كنت نستنى في الخبر اللي جات في الدنيا. انا توا غدوه باش نكون متواجد في شارع حبيب بورقيبه، وحتى قررت اجيب شكون متواجد. نشوفوا شكون اللي عندهم مدام نورس، ونشوفوا الاخت خط حرير. تفضل يا نورس. عايشك، تفضل، عندك كل خير يا خياط. تحياتي لك وكل الشكر والتقدير والاحترام في اللي ضحيته وفي اللي تعبت. بالحق تعبت انت، حتى من اللايفات اللي تحلت عليك، حتى من التهم اللي نزلت عليك ظلما وبهتانا. وبالنسبة لاخواتنا المغاربة نقول لهم الف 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 تحية لكم فردا فردا. حتى حد من مواطنين المغرب اللي كلهم طلبوا اللطف وكلهم بالحق قلبا وقالبا وقفوا معنا، وحمد لله يا ربي اللي دنيا خرجت يعني، وان شاء الله توصل بالسالم لتونس صاغ سليم. يعني الحمد لله ان الطفلة هذه بريئة من عامة الشعب. الحمد لله اللي الكلام اللي قالوه ووجهه القضية حبوا يغيروها. اما شكون يعمل ال mute يا ناديه؟ اعمل mute. عايشه mute عايشه. اي اللي هو خليني بربي، خاطريني ما نستحضرش الكلام في ساعه. ما سامحني خياط، خاطيني شوية هيك وقت، خاطر كل مرة ندخل مداخله في ساعة ونخرج. شوف، الحمد لله اللي وجهت القضية اللي حبوا يبدلوها انها البنت هذه دنيا مندسه، وحبوا يفهموا الحكومة التونسية بالذي مندسه. الحمد لله عندنا رجال صناديد محامين مشاو، والحمد لله خرجوها، وان شاء الله تجي ونحتفلوا بها. به لو الاخ الخياط مثالش باش نقول لك على موضوع الفريق القومي الترجي التونسي النسائي اللي عملوا حلوا صفحات يا خويا الخياط باش يقولوا انه الفريق القومي ماهوش باش يطلع للمغرب. قيس سعيد بالحق انا تحياتي من عندك مثال يا خياط، تحياتي للسيد الرئيس اللي هو اعطيه ال ordre باش الفريق يمشي للمغرب ويلعب ويحضر المباراة. لهنا نقول يا كراغلة ألف لعنة عليكم، لعنة الله عليكم يا المباراة اللي تحكي عليها كرة اليد انت؟ نعم، المباراة تاع الفريق، اي المباراة تاع فريق الترجي الرياضي التونسي النسائي. في بالكش الساحلي اذا كان موجود في كرة في العيون ما هو. ما احلاهم الفريق القومي، قالوا باش يشاركوا ولاو يزغرطوا ويشطحوا.